يا مرحبا، خلونا نحضر أطيب بيتزا بالسبانخ. حواني على التحضير. خلونا نغسل ايدينا ونبلش شغل. بالبداية بنجي لعند العجين. هيدي العجينة أنا محضرها قبل بوقت، واللي بده طريقتها موجودة عندي بالصفحة. بدنا نرجع نطلع كل الهواء الموجود بداخلها. من بعد ما تصير عندنا العجينة بهذا الشكل بدنا نشكلها على شكل كرات، وبالنسبة للحجم فانتوا بتتحكموا فيه. من بعد ما نشكلهم بهذا الشكل بدنا نحطهم بداخل صينية رشينا قبل بواد بالطحين، وبدنا نغطيهم نتركهم يرتاحوا شغلة 10 دقايق. بنحط العجين على جانب، بس بهذا الوقت بدنا نحضر الخضرة. عندي هون سبانخ، أنا ناقعهم بداخل مي وملح قبل بوقت، رجعت صفيتهم وغسلتهم. بدنا نفرمهم فرم خشن. بنشيل السبانخ وبنحطهم على جانب. بنجيب البندورة الكرزية وبدنا نحطهم بداخلهم السبانخ. بدنا ناخدهم ونغسلهم كتير منيح، وبدنا نستخدم بهيدي الوصفة البندورة الحمراء. منقصهم من نصهم. خلصنا من البندورة بنجي للفليفلة، بدنا نقطعهم شرحات رقيقة. مضطرين نستخدم الذرة الجاهزة لأن الذرة اللي حضرناها للأسف خلصت. وما بننسى الفطر، وبدنا نرجع نغسلهم كتير منيح، لمثل ما بتعرفوا الفطر والذرة الجاهزين بيكون موجود بداخلهم مواد حافظة. بنجيب الصينية اللي بدنا نفوتها على الفرن وبدنا ندهنها بالزيت. من بعد ما ارتاحت العجينة بدنا نفردها بكعب الصينية. بدنا نرجع ندهن عجينة البيتزا بصوص البندورة، وهودي أنا محضرهم قبل بوقت. نرجع منزيد عليهم السبانخ، نوزعهم عليه، مننزل البندورة، نلحقهم بشرحات الفليفلة، وبدنا نلحقهم بالفطر والذرة، والملح حسب الرغبة، وقد ما بتريد جبنة زايد. ناخدها على الفرن من فوق ومن تحت على درجة حرارة 180 حتى تستوي وتاخدوا التقميرة اللي بدنا اياها، وساعتها بنرجع لكم. شوفوا لي كعب هالبيتزا، شيء فاخر على الاخر. وبهالطريقة بنكون حضرنا اطيب بيتزا على سبانخ، وهلا كل وشكور. هيدا هو الشغل الصح، جربوها ومش رح تندموا.